تعرفني ما نعرفك. ما تصوروش هذا التسجيل. لا، تسجيل برك. Éditions Maghreb، رهان نجوم الامل تقدم اليكم الشيخ. الشيخ يقول: من تعسك يا ساعة الوقت، والوقت عدى اوقاته، يلي كره من بعد ما حب، موته خير من حياته. طفلة يا عربية وحقك في 19 سنة ديتيه، يلي عشقتي البراني وبن عمك رمزي خليتيه. عشقتها توحشتني والوطن على الوطن بعيد، وليت ما تفكرتني بيتها تبكي والوحش على الوحش يزيد. واليوم راها لزت بدلتني وخلاتني بين الصفا والحديد. عذبتي قلبي وخليتيني هامل بين الصفا والحديد، واليوم بقاي على خير منك في هذا الساعة وهذا الوجه ذا هو يجيك زمان اليوم اللي تندمي عليه. عشقتها من كحلة الانظار عذبتني، ومنك يا مقدود القد هذا الضرة ويزيد عليه. يا طير يا مسبوغ الريشات ونعطيك جواب المحبوب تديه. كتبته نصف الليل في طرف بريه، وفيه كلام حنين للعشق يا برية. كتبته وانا متعذب وعندها دموعي مساحت فيه. إلا لقيتها حاضرة باللخا بيه، وإلا كان لقيتها غايبة ردوا بيه نحيك تحميه. عديت على الكاف العالي ولقيت غير الحمامة تبكي فيه. قلت لها واش اللي بيك يا حمامه؟ قالت لي خويا بالزور حكموا عليه، لو كان ما غروش بيا كنت نمنعوا من هذه القضية وقلبوا من الحب نبريه. اسباس بيا للزمان واعر ويطيح، كاين شي ناس طاحوا للزمان راحوا، كاين شي من الناس جراو كتبوا وارتاحوا. اللي عينه في الحوت يطول في الصناره، واللي عينه في اللحم يصاحب الجزاره. الباهي باهي ولو كان لابس شكاره، والرخيص رخيص ولو كان كاسب طيارة. انا ما عنديش اهلي وما عنديش خياني، حتى من بابا مات خلاني صغير من يوم سار بالكفا ودعت المرحوم. عشقتك وظنيت فيك النية وقصدتك بقلب حنين، واليوم لزيتي للزمان ودرتي عليا. نخليك بين الصفا والستية وصواقك مرميين، تعمايا صرت ليا من الابصار من بعد ما كديتي على قلبي بالجمار. اليوم الله يذلك كي الورده اللي انقصت وتبقاي مذلوله والذنبيه تلعب فيك. والله يخليك كيما الشجرة اللي زال عليها التراب وبقاو عروقها على برا والريح اللي جاي يديك. واليوم بقاي على خير، انا ربي يخلف عليا والتيش اللي كان راه يخرج فيك. من تأسك يا ساعة الوقت والوقت عدى اوقاته، وقتك كان من من طير الحر وطمعت باش نربيك ونديرك في قفصي. واليوم من بعد ما ذليتي قديتي للشرق، ونقول لك ها بنت الايام اليوم راكي في ديام التي عليا دامك تعسي. وبقاي على خير وكلامك عليا راه ونقص، والتية في قلبك عليا تقصي. وامي انا نسيتك كيما اللي نسى الوسر لا ما عليه، ومن كانت تيا مني من بعد المسيان الشمس عمرها لا تغيب عليه. وكاين اللي تبع من كيد القمار والقمار هي اللي تضوي عليه. وانا عمري ما عشت للظلمه ما دام الدنيا فيها رب اللي راه يحكم فيه. ابقاي على خير وروحي بلا سماح، تلذ عليك الايام تمر عليك ممر الرمح القاطعة فمن البارع. يا الدنيا اليوم ابقاي على خير، ابقاي على خير يا الدنيا ويخدع اللي من فيك. وامي يا خويا رمزي نطلب من ربي ان شاء الله بالخير يخلف عليك. كاينه بنت الحلال اللي راهي تتمنى فيك، وامي اللي بدلاتها قعدت في bidon la poubelle والزربيه اليوم راهي ترفع فيك. ابقاي على خير يا هذا الشراء. وبلاك تقولي الشيخ قصر، ولكن الشيخ مازال له بقلامه يقريك. نعطيك من حروف قريتها من نفسية، وكاين حرف ما فهمتوش، كاين اللي حبيتيه من جديد. وخويا رمزي في حسابك زعما طيشتيه، بس اخويا رمزي ولد العرش نقدر بربي ان شاء الله بكيدة الايام ريشه الاحلام مرضية ونجيبها له من الشرق الاولى غير الشم والاخرى من الغرب هي اللي تبربر وتوعيه. وانت يبقاي على خير وربي يخلف على الشجرة وما يخلفش على الجدر اللي راه يقطع فيه. روحي تخرج فيك، الله لا يربحك، الله لا يمتعك، الله لا يضويك، الله لا يفرحك، الله لا ينهيك. نقول لك نضربك بكتاف الطايره يكد عليك بالابصار، تعملك الابصار ويكد على جناحك، وتبقاي فيا تبقاي هي انت يا العيار والعياذ بالله. يحيى خويا رمزي وسوسومبلي خويا رمزي، واللي ما يبغيليش خويا رمزي الارض. نقدر نزوجك من 48 ولاية، ومن كل ولاية نجيب لك من كل دائرة واحدة.